والدك خطب لك قبل يومين من ما توفى. خطب لي ومات. هاي شلون تبلعها؟ زين الحلقة ايش رايكم نلبسها؟ ننزعها؟ حتى مريت لمن تجي ويا النسوان قدام امها تضم مصابعها. يا سلام. المرة لو سلعة بالعباس رجعها. الله أكبر. يا أخي المرة لو سلعة بالعباس رجعها. بس هي أمانة والدي يا ناس، وأنا قد الأمانة وكون أقبحها.